عندك بنيه اسمها بنين بنت اخوك؟ اي. هاي جايين ببغداد واشتروا من محل وبقى عليهم فلوس، وهسه ما نعرف شو نسوي. يعني اودي لها فلوس؟ مو تودي لها، هسه تودي لها، نوديها للمركز احنا، ما اعرف هي كذابه ما ادري لا. شنو تودي لها؟ شنو توديها بالمركز ليش؟ اوديها للمركز امي، لا احنا غير جاي تكذب علينا، صار لها ساعة متانيه بالمحل. اي، شنو ايش تطلبها؟ هدوم بيها صار 200، صار ب 450 الف. هسه اودي لك مليون، مو انا 450. شنو ما شنو محتاج توديني مليون؟ وديني بس 450. هسه جاي، يعني وين اروح انا هسه؟ دنيا الليل واحنا بالناصري. واذا بالناصريه ما عندكم مكتب تحويل؟ يعني اودي هسه، اكو تحويل؟ اي اكو تحويل. الصبح. لا لا، انا اريد هسه، اذا مو هسه وديها للنجده، تاخذوها بعد من المركز. ايش حدك؟ شو تسوي؟ احنا تعرفنا. وش شنو ايش حدي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ انا ما قلت لك مو رجال، والله اذا بابا خلي حاجيك حبيبي، شوف اسمع لي، يعني هسه دنيا الليل، يعني وين؟ تقول لي بابا. يعني صار ايه. بسيارة. حجية ابو اسمعي، ليش مده 3 دقائق ماكو، اقرا على بنت اخوك السلام، مع السلامة. يا ايش حدك؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ لا تصحين عليه. وعلى اشرب دمك وعلى اشربه.